صباح الجمال. استاذ شريف ما شفناهوش غير على الطياره اهو، والقمر المبدعه اللي كانت متالقه السنه دي خالد صبري وفريده مراته. حلوه قوي، قمرات الاثنين قمرات. صباح الخير. استاذه نوتي ظهرت برضه، ما كانتش ظاهره معانا كده والله. اهي ظهرت. ده قمر طلع، نوتي طلعت. قمر 14. استاذ عمرو واكد برضه لسه شايفينه على الطياره. خدمه صباح الفل يا داليا، عشان انت ما كنتيش معانا تحت لسه شايفينك على الطياره. ادورك.